بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم البنات، السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا ربي، وصحة عيدكم. كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم مهنيين مع la famille تاعكم، مع الناس اللي تحبوهم والناس اللي عزاز عليكم. صبحت عليكم، على بالي باللي راني retard، المعايدة تاعي راهي retard، mais الله غالب، على بالكم العيا تاع الاواخر تاع رمضان، مع ال nettoyage، مع الحلوه، مع la pression تاع الخدمه، راكم على بالكم حبيباتي. ان شاء الله تكونوا عيدتوا بخير وعيدتوا bien يعني رحتوا قبلتوا غافرتوا على la famille تاعكم، درتوا صلة الرحم. ان شاء الله تكونوا فوتوها bien وتكونوا ريحتوا. انا راني جيت نعايد عليكم حبيباتي، كيما راكم تشوفوا لهنا صبيحة يوم العيد. رانا اليوم troisième، رانا اليوم ال troisième البنات. الله غالب، هذا وين قدرت ندير ال vocal، ندير مونتاج الفيديو، وراح يطلع عندكم غدوه الصباح ان شاء الله باذن الله. غدوه راح يكون الحد، شوفوا الاربعاء، الخميس، الجمعة، non، اليوم quatrième. الله غالب البنات، والله غير الله غالب، هذا وين قدرت كيما يقول لك نتقعد وندير لكم المونتاج يعني نسقمو très bien هكا باش يكون كامل مجمول ومكمول. voilà حبيباتي، لهنا الحلويات اللي درتها. كاين بزاف اللي ماهمش معايا amis فيسبوك، شفتوني درت التشارك، درت الصمصه، درت مسيسات، هادو مسيسات اللي درتهم ام وليد، البقلاوه، ودرنا pistachio، ريهام دارت pistachio، والبنيون ريتاج دارت البنيون. لهنا راني مازلت نسقم لهم في ذيك عيدكم مبارك. ولا هنا ريتاج شات شوية بنابل، ووجدنا كامل la table تاعنا. كنت نضت انا مع الصباح البنات، عجنت درت خبز السنيوه، parce que الزوج ما ياكلش الحلويات، يحب ياكل معارك ولا خبز الدار ولا. كنت وجدتهم لهم العام اللي فات، درت له المعارك، السنة حبيت نبدل ندير خبز الدار. لهنا راني نوريكم في الجبيبه تاعي. المهم البنات، جبه خفيفة، l'essentiel حاجة جديده، هذا ما كان. ملهي كنا نقينا كامل الدنيا، الدنيا كانت كامل تعبق الله الله. لهنا كاين بزاف اللي يسقسوني على البخور اللي شريته، بخور اميره العرب، بزاف هايل يا البنات، يريح ريحه هايلة هايلة، و même temps ماهوش غالي، يدير غير 60 mille la boîte، هذا ما كان. المهم حبيباتي، وجدت لاتاي، درت ثاني قهوة حليب، المسيو يحب قهوة حليب. وكنت في ال hall لهنا بعد ما جاو من صلاة العيد البنات، كنت حتى الفطور تاعي وكنت وجدته. دوك في الاخر تاع la vidéo تطلع عندكم الصورة تاع الدويده. كنت حابة ندير المقرنه بصح والله ما صبتها يا البنات، la faute تاعي، خليت حتى دقيقة تاليه وطلعت القليعه باش نحوس عليها، finalement ما صبتهاش. اما لو جدت عاودت قلبتها درتها دويده. l'essentiel un plat traditionnel اللي نلمو عليه وليداتنا وتبقى هذه الذكريات راسخة في الذهن تاعهم. هذا البني، ولا نعاود نوريكم صوركم في الحلويات تاوعي، جاو بزاف هايلين البنات. شفتوا ديك السنيوه جات مشكلة الله الله بالطبع عليها. على بالي الموائد الجزائرية غنية عن التعريف، والحلويات تاعنا راهي number one في قائمة الحلويات العالمية، يعني حلوة عليه وعليها الكلام. درنا غير الحلويات traditionnelles وزدنا درنا سامس، درنا pistachio، هذاك pistachio يعني moderne، حلوة moderne. وكنت دايرة لهنايا سميرة تيفي، اللي سنا سميرة تيفي خضات حظ وفير، الله اكبر على الحق. قلت لكم سميرة تبعتها بالبزاف في هذا رمضان، كانوا البرامج تاعها هايلين بالبزاف. كيما كنتو تشوفوا même ريهام هذيك اللي كانت لابسه جبه rose، ريهام كانت قهوة. كنا قاعدين مجمولين ونسمعوا نشوفوا هكا في البرامج مع الصباح، هذه مع الصباح كي جا من صلاة العيد المسيو. من بعد قلت لكم كنت وجدت الفطور، كي جا المسيو كنت c'est bon خلاص، كنت وجدت لهنا لا نوجدو في روحنا. انا خارجين انا وريتاج، تصورنا انا وريتاج. ريتاج لبست شتو ديك اللبسه تاع ريتاج، هذه ريهام. وهذا ال sac تاع ريهام والصباط تاع ريهام، حبيت نشاركو معاكم. Voilà حبيباتي، على بالكم بعد ما قهوينا وقلت لكم وجدت فطوري وكامل، لبسنا وخرجنا رحنا عيدنا على الاقارب تاع مالين راجلي. Voilà لهنا نهار الاول رحت لمالين راجلي، ومن بعد معاه العشية كامل رحت عند جداتي، ربي يحفظها وربي يطول لها في عمرها. شفتوني انا وريهام واش لبسنا des ensembles، des costumes، هكا باش نصيبوهم للمؤتمرات وكامل. كاين بزاف يعني يحبوا يلبسوا هذا style، انا نحب نلبس هذا style ملي وليت نخدم في الشركة تاعنا، هذه شركة تاع نيو فيزيون، نحب نلبس ال classe، نحب نلبس هكا باش نبانو femme de classe ولا لا. لا البنات، لهنا رانا خرجنا عيدنا على la famille تاع الزوج تاعي، ومن الغد ما ذاك رحنا la famille تاوعي وتاع الاب تاعي وتاع الام تاعي. Voilà حبيباتي، اللي لحقت معايا la vidéo نقول لك حبيبتي شو عاود ولا الفيديو عاود ولا هذه هي، انا راني ندير في المونتاج واش حبيتو. المهم صبروا عليا شوية. لهنا هاو كتاجو قال لكم صحة عيدكم، صحة عيدكم حبيباتي، كل عام وانتم بخير. نعاودها يعني نقولها لكم، عيدكم مبارك، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. واللي لحقت معايا لاخر الفيديو حبيبتي ما تنسيش j'aime او commentaire تاعكم ديما يحفزني ويشجعني. هذا هو الفطور تاعنا اللي كان دويده، الله الله، طبق تقليدي بامتياز. البنات كاينه وحده راهي بحثت لي في الفيديو اللي من قبل وقالت لي ام تاج الدين هضرينا على la livraison. حبيبتي انا يا حبست la livraison، حبست الاكل الجاهز، راني نخدم في شركة نيو فيزيون انترناسيونال. مع السلامة.